اي حاجة مصري بتشوفوه في المسلسلات موجود في لبن وقشطوطه. اوله رز بلبن، كنافه، الجلاش. ونزوده بالقلاش. حط اللبن بتاع لبن وقشطوطه. غرقها غرقها. غرقها غرقها. وهسه نغرقها بالنوتيلا، كرات النوتيلا. هذا كيكة الهبة هنجهزها سوا. pistachio، نغرقها بال pistachio، نغرقها مكسرات. هنجهز الفزعه، corn flakes، ونغرقها بصوص النوتيلا. ترند بغداد عندنا فراوله نوتيلا، هنغرقها بصوص النوتيلا وحبيبات الشيبس. كده جاهز ترند بغداد. طب مسخسخه. شنو هالمسخسخه؟ كيكة sponge، crème brûlée، crème chantilly بالشوكولاته. هسه هنغرقها بالمانجا. جاهزة كده. طنطا هنيه اللي مودينا العالميه. شوية فراوله، صوص النوتيلا. كده جاهزة طنطا هنيه اللي مودينا العالمية. وهاي دباغي راح تجيكم بهذا الشكل. ترند بغداد هم لازم شو تسوي؟ تطبب الخاشوقه كلها حتى تستمتع بالمكونات. بسم الله، خرافي. كل هاي الايتمات اللي قدامكم راح تلقوها بلبن وقشطوطه اللي عنده 32 فرع بالعراق.